يرضيكم يا جماعه ان انا انزل الفيديو ده تاني. طلعوا الفيديو دوت كده اكسبلور كده واعملوا لايك، انا بطلب منكم مش اكتر. ويلا بينا نجيب 5 كيوي وتقشرهم بقى بالشكل ده، وبقى معايا بالشكل الجميل ده. هنقطع كده كام واحده عشان نزينه بيها. بعد بقى نحط الباقي بقى في الخلاط، نحط بقى شويه ميه كده، 3 معالق سكر، وده عسل جلوكوز بس من عندي، حاولت انزلها بس ما عرفتش. انزلي بقى، وبعديها بقى نشغله الخلاط. وبعد ما احنا خلصنا بقى نجيب الكوبايه ونجرنشه بقى بالشويه اللي احنا كنا عاملينه على الجوانب كده بالشكل ده، ونملى بقى. وبسم الله، مش قادر بقى يا جماعه اوصف بقى الطعم، ومش عايز يعني عشان ايه، عشان ما حدش يقول بقى اللي انا بهبد بقى.